الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الحمد لله تعالى سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا وأصلي وأسلم على النبي الأمي كريم الله حبيب الله خليل الله سيد الأولين والآخرين سيد العالمين محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبي آخر الزمان سيد الأولين والآخرين حاتم الأنبياء محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه وأولاده وأزواجه وذريته أجمعين الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا يا أيها المستمعون الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه رأس الأمر كله عليكم بتلاوة القرآن وذكر الله فإنه ذكر لكم في السماء ونور لكم في الأرض عليكم بطول الصمت إلا بخير فإنه مطردة للشيطان عنكم وعون لكم على أمر دينكم فيا إخوة الإيمان وبهذه المناسبة الطيبة مهما أريد أن أقول لكم من هنا على هذا المنبر وذلك قصارته ملخصه هذا أن العمل الذي يقوم به المسلمون في الأقطار كله خصبة لله وطلب الرضا ذلك تفضى على الأضحيات وتصبح على الأنعام وتراق دماؤها وتوزع لحومها بين الأقرباء والجيران هكذا أمر الله ورسوله صلى الله عليه وسلم فيا أيها الإخوة إن الله يأمركم بالعدل والإحسان فيا إخوة الإيمان إن الله تعالى واعلموا أن الله تعالى سبحانه يطلب منكم بهذا الأمر الميمون من المسلمين يطلب الله تعالى سبحانه من المسلمين شيئا آخر وهو التقوى الذي قال الله تعالى في شأنه في كتابه المبين في كتابه الكريم في كتابه المجيد لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم ليس تقوى الله معناه إهلال ما أحل الله والتحريم ما حرم الله فحسب بل نحن نرحم بعضنا بعض في التعامل والتعاقد والبيع والشراء ونجتنب ونبتعد من الغش والتزوير والرياء والسمعة وإذا جاءنا اليسر نشكر الله تعالى سبحانه شكرا جزيلا وإذا جاءنا العسر ونتوب إلى الله تعالى سبحانه توبة نصوحا ونبتهل إلى الله تعالى ابتحالا ونرجو من الله تعالى سبحانه أن يفتح لنا باب اليسر ويفتح لنا باب رحمة ويزول مشكلاتنا وصعوباتنا ويرحم علينا ويغفر ذنوبنا إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله لي ولكم أقول قولي أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين الله أكبر لا